السلام عليكم. الهدف ديالنا في هاد ليكزارسيس هو اننا نمانيبيليو شويه ديال لي فونكسيون. الهدف ديالنا الاول هو غنصوبوا واحد الفونكسيون. شنو كدير هاد لا فونكسيون هادي؟ كتاخدو بارامتر ديالها ثلاثه ديال لي فالور. الاولى اون فالور ريال، الثانيه لوبيراتور اللي غيكون كاركتير، والثالثه فالور وحده اخرى ريال. بمعنى باغ اكزومبل الا مشيت حددنا هادو هما لي زونطري، هادو هما لي فالور اللي غنعطيوها، وهنا غيكون عندها لا سورتي. هنا غيكون عند لا فونكسيون لا سورتي. سوبوزون الى هنا كا دي زونطري عطيت لا فالور انا هنايا فهاد لونطري باغ اكزومبل هنا 13، درت هنا 13 دونك درت باغ اكزومبل هكا. هنا لا فالور 13 وجيت هنا كدوني عطيت لا فالور باغ اكزومبل 5 و كفالور ديال هاد لونطري الثالثه درت بلس. هاد لا فونكسيون في هاد الحاله هادي غدير لا سوم ديال 13 بلس 5 والريزولتا غتعطيها لي اون سورتي، يعني الا كانت هنا بلس غدير لا سوم. مي الا مشيت عزلت كالوبيراتور درت موان غدير 13 موان 5، يعني لي فالور بوسيبل نقد نعطي انا هنا نقد ندير بلس ولا موان ولا لوبيراتور ديال ملتيبليكاسيون فوا ملتيبليي ولا ندير لا ديفيزيون. دونك الا كانت عندي هنا 13 ودرت بلس ودرت 5، يعني ثلاثه ديال لي زونطري عندها الريزولتا اللي غتعطيني غتكون هي باغ اكزومبل 18. الا مشيت درت موان شنو غدير؟ غدير 13 موان 5، يعني غتعطيني كريزولتا 8. دونك على حساب لوبيراتور الا درت ملتيبليكاسيون غتقبل 13 وتملتيبلي هنا فوا 5، دونك ولا درت ديفيزيون غتقبل 13 وديفيزيها سور 5. يعني هاد لا فونكسيون شنو غتاخدو البارامتر ديالها؟ هادي لا فونكسيون ديالنا هنا فيها واحد العدد ديال لي زانستركسيون. هاد لي زانستركسيون هما اللي غيتكلفوا بهاد التريتمون هادي، يعني يقبطوا لونطري الاولى، يعني لي زونطري هادي هي لونطري الاولى وهادي هي لونطري الثانيه وهادي هي لونطري الثالثه، ومن هاد الجهه يكون عندي لا سورتي الريزولتا لا فونكسيون لا سورتي. دونك الا كانوا هاد لي زوبيراتور هاد لي زوبيرون هما دي ريال، بيان سور لا سورتي غتكون حتى هي ريال. لا سورتي هي الريزولتا ديال لا فونكسيون. دونك غنحاولوا نصوبوا هاد لا فونكسيون مجموعين، دونك شحال نشوفوا السميه د لا فونكسيون غنسميوها السميه عندنا لا فونكسيون. بعدا باش كنبداو غنشوفوا تيب د الريزولتا د لا فونكسيون هو تيب كي داير ريال. علاش؟ لان الا عندي لا سوم لا ملتيبليكاسيون لا ديفيزيون ديال جوج ديال لي زوبيرون دوني اون لونطري، دابا هاد الريزولتا ديالها غتكون ريال. باش كنبداو بالتيب د الريزولتا. ملي كدير هاد لا فونكسيون الخدمه ديالها التريتمون ديالها، الريزولتا اللي غتعطيني غيكون التيب ديالها كيفاش داير، غيكون ريال. دونك هنا غنكتب فلوت واخا. دونك هنا موراها خصني نكتب السميه د لا فونكسيون، نسميها كالكولاتريس. دونك دابا دزنا لي بارامتر ديالها. ملي كنقولوا لي بارامتر كنقولوا لي زونطري. شنو غنعطيها انا؟ غنعطيها جوج ديال لي فالور ريال زائد ملي كنقول بلس ولا موان ولا ايطوال هادو دي كاركتير. دونك غنعطيها فلوت لوبيرون الاول، فلوت نسميه او بي 1، هذا هو لوبيرون الاول، وغنعطيها تشار شنو هادي لوبيراسيون اللي عندي نسميها او بي
ration. L'opération, là, l'opérateur. Donc, on a l'opération. Donc, la valeur réelle, l'opération, il y a une plus ou la moins de la fois. Et après, float, d'accord, OP2. Donc, il a quand l'opération, il y a plus, هاد la fonction, je n'ai dit, à retourner la somme ديال OP1 plus OP2. Ou la quand opération, il y a moins, à dire OP1 moins OP2. Donc, في هاد الحالة هادي ملي كنكونو ديما كنتيستيو على نفس لوبيراسيون، من الافضل اننا نخدمو بسويتش. يعني غنقول له سويتش اوبيراسيون، سويتش اوبيراسيون بمعنى كيس 2، بحال اللي كنقول له اذا كانت اوبيراسيون هي كوا، نديرو باغ اكزومبل بلس. دونك هنا غنقول له الريزولتا، شنو هي الريزولتا غتكون. دونك هنا غنقول له الا كانت لا فالور ديال الاوبيراسيون هي بلس، هاد لا فونكسيون شنو غتوري، شنو هي الريزولتا ديالها، هي او بي 1 بلس او بي 2. دونك هنا غنقول له روتور او بي 1 بلس او بي 2. غنقول له كيز عاوتاني دابا موان هكا، غنقول له روتور او بي 1 موان او بي 2. case étoile, deux points, retourne OP1 multiplié fois OP2. Case division, en colo, deux points, retourne OP1 divisé par OP2. هنا البروغرام تيقول لي supposons انها ما كانت لا بلس ولا موان ولا اطوال ولا حتى شي حاجه، شنو هي الريزولتا اللي تغوتورني لا فونكسيون. غنقول له روتورن باغ اكزومبل اون فالور بلا تكون بالنسبه لينا راه لا فونكسيون ما خداماش، عندي باغ اكزومبل موان. دونك صوبنا هاد لا فونكسيون هادي دير ياش لا سوم ديال او بي 1 بلس او بي 2 ودي. دونك غندوزو للمرحله دابا د لابيل. ها هي حددنا السميه، حددنا تيب د الريزولتا، لان لا سوم غيكون الريزولتا غتكون فلوس. اي في هاد المرحله هادي غنديرو ياش، غنديرو لابيل د لا فونكسيون ديالنا. غنقول له باغ اكزومبل الريزولتا د لا فونكسيون دو تيب فلوت، يعني ملي غنجي نريكوبيري الريزولتا غنقول له فلوت باغ اكزومبل ار ايغال، ونعيط لا فونكسيون كالكولاتريس ونعطيه باغ اكزومبل 19 فيرغول، ونعطيه دابا لوبيراسيون اللي يدير. غنقول له بلس فيرغول، نقول له 15 بوان فيرغول. اول حاجه لا فونكسيون مين هي فونكسيون ستاتيك، لا فونكسيون مين هي فونكسيون ستاتيك. داكشي علاش ميمكنلهاش تعيط لهاد لا فونكسيون هادي الا الا كانت ستاتيك. دونك غنمشي قدام لا فونكسيون ديالي غندير حداها ستاتيك، et après غنقول له افيشي سيسو اللي بمعنى سيستم بوان اوت بوان برينتلن، ولا ندير سيسو وندير كونترول اسباس، ولا نكتب بحال هكا سيسو كونترول اسباس. دونك هنا غنكتب ريزولتا زولت ايغال كونكاتيني افيك ار. نحاولو اكزيكوتيو، يعني هاد البلوك صوبناه مره واحده. شنو دار لي هو عطاني لا سوم ديال 19 بلس 15. غندير اون ابل واحد اخر لا فونكسيون، يعني لا فونكسيون لوبجيكتيف اول حاجه هو البروغرام اورغانيزي مزيان، الحاجه الثانيه ليزيبل، الحاجه الثالثه ديك البلوك انا ماشي اوبليجي نعاودو اشاك فوا. المره الجايه الا بغيت ندير لا سوم عاوتاني غنقول له عاود فلوت باغ اكزومبل اس ايغال كالكولاتريس ونعطيه لي فالور الاخرين اللي بغيت نخدم عليهم 20 فيرغول، نقول له موان فيرغول، نقول له 10 بوان فيرغول. اي ابري
نافيشي سيسو هكا، ونقول له نفس الطريقة result égal à concaténer avec s et نديرو exécution. دوك عطاني لا فالور 10. نتمنى الفيديو يكون عجبكم والطريقه ديال الشرح تكون عجبتكم. دونك المنتظر الى عندكم شي اسئله ولا شي حاجه حاولوا تخليهم لي في لي كومونتير وغنجاوبكم عليهم في اسرع وقت ممكن. السلام عليكم.